السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة اليوم. هنتكلم النهاردة عن ما يسمى بالسي بي سي انتربريتيشن. يعني ببساطة ازاي كده وانت مغمض وسايب ايديك الاتنين تقدر تقرا ريبورت السي بي سي علشان تكتشف من خلاله الغامض والمثير وتوصل لتشخيص ممكن يعني غيرك يعدي عليه الريبورت ده من غير ما ياخد باله اصلا من التفاصيل اللي هنقولها. فاستعن بالله وركز معايا علشان هنبتدي ان شاء الله الاكشن. هنقول بس في البداية قصتين تلاتة كده، وكان بطلها الرئيسي في الكشف عن غموضها هو ريبورت السي بي سي العظيم. رقم واحد، سيدة سبعينية تشتكي من آلام في جسمها كله بطبيعة الحال وخمول وشوية صداع وزغللة وكلام زي اللي احنا عارفينه. عملت صورة دم كاملة، طلع ان الأنيميا عندها 10.5. جميل جميل. كانت محللة في معمل ما وراحت للدكتور المعالج، وكان صراحة راجل محترم. علشان يمشي على اللاين للتشخيص طلب منها تحليل تأكيدي لسبب الأنيميا، واللي كان واضح إن هي أنيميا من نوع المايكروسيتيك هايبوكروميك أنيميا زي ما هحكي لكم في التفاصيل قدام إن شاء الله. وقرر إن احنا نعمل حاجة اسمها إيه؟ ايرن بروفايل، يعني تحاليل الحديد. تحاليل الحديد هي أكتر سبب بيعمل مايكروسيتيك أنيميا على حسب ما هنشرح لكم إن شاء الله كمان شوية. لما عملنا تحاليل الحديد بقى عندنا، لأن العيان بقى جالنا عشان يعمل تحاليل الحديد، لقينا ان التحليل نورمال. هنا عندنا حل من اتنين، يا اما ان احنا نكمل في تطورات التشخيص وننقل على التحليل اللي بعده. لو التحليل بتاع الحديد طلع نورمال زي ما انا هشرح لكم قدام، لازم ننقل على تاني خطوة اللي هي تحليل الثلاسيميا الهيموجلوبين الكتروفوريسيس. يا اما ان احنا نبص شوية كده بتأني للريبورت اللي كان طالع من المعمل الاخر ده ونشوف اصلا التحليل كان مظبوط ولا لا. وبصراحة لما شفت الريبورت ما كانتش الارقام متناسقة قوي مع بعض، عشان انتوا عارفين ان الام سي في والام سي اتش او ما يسمى بالار بي سيز انديسز هي عمليات حسابيه. لو عملتها صح بناء على الرقم اللي طلعته من الهيموجلوبين والار بي سيز هيطلع صح، ولكن لو الارقام دي ما كانتش دقيقه هتطلع القياسات ديت غلط وهتوجهك لسبب اخر لاسباب الانيميا غير حقيقي. فلما بصيت على الريبورت ومن خلال معرفتي بالمعمل انا كنت عارف ان هو شغال مانيوال، فقررت ان انا اعيد السي بي سي تاني عندي من غير ما احمل المريض ولا جنيه علشان نتاكد هل اصلا الام سي في والام سي اتش مايكروسيتك هايبوكروميك ولا لا، عشان نكمل في التشخيص من غير ما العيان يغرم كتير. لما عملت التحليل طلع ان الام سي في نورمال مش قليل. هنا دخلنا في انيميا من نوع نورمو سيتك، يعني حجم كرات الدم الحمراء طبيعية مش صغير. ودي اسبابها يا اما في مصيبة في البون مارو، النخاع ما بيصنعش، يا اما بيصنع كويس ولكن بعد ما يطلع في الدم يا اما الدم ده يتكسر، يا اما ان العيان ده عنده نزيف داخلي. تمام؟ يبقى دي مصيبتين اكبر من بعض، ده لو ما كانش فيه مصيبة في البون مارو. طيب الخطوة اللي بعد كده، بناء على الارقام والداتا والشكوى بتاعه المريض، قررت ان انا اعمل حاجه اسمها بلاد فيلم. والبلاد فيلم ده بنشوف بعينينا شكل الخلايا علشان لو في خلايا ابنورمال او لا، وبتوجهنا اكتر للتشخيص كوسيله اسرع وارخص في الاجراءات. طلع ان في حاجه اسمها بلازما سيل، وفي بعض الخلايا الحمراء عامله رولو او ما يسمى بالرولوكس يعني على حسب التسميه، ودي من اشارات مرض خطير اسمه مالتيبل مايلوما، يعني نوع من انواع الليوكيميات. لما كلمت الدكتور قلت له العيان ده ماشي في سكه كذا، فياريت نعمل تحاليل تاكيديه 1 2 3 وبعدين نسحب بون مارو، وبعدين اكتشفنا في الاخر ان فعلا العيان ده او المريضه دي عندها مالتون مايلوما. وبدل ما كانت تاخد قرصين حديد وتروح، حولناها لدكتور اورام اداها ايه؟ كيمو ثيرابي. كيمو ثيرابي يعني علاج كيماوي، لانها عندها نوع من انواع الليوكيميا. كان ايه البطل في التشخيص؟ هو السي بي سي. يبقى السي بي سي مهمه جدا. تحليل اخر مهم في آه، او شخص اخر يعني تعرضنا له في معاملنا، وكان كان برضو بطل التشخيص فيها هو ريبورت السي بي سي. ببساطه حد من الشباب اللي شغالين معانا في المعمل كان من وقت للتاني بيجيله انيميا بسيطه، يصدع شويه عينيه تزغلل، يروح للدكتور يعمل التحليل تطلع انيميته 11 او 11 ونص، ياخد قرصين حديد ويرتاح وشكرا وكل واحد يروح لحاله. لما جه اشتغل معايا قال لي الشكوى ديت نصا لانها بدات تظهر عنده تاني. عملنا السي بي سي لقينا ان في فعلا الانيميا 11 و3 من 10، دي انيميا بسيطه بالنسبه له. والام سي في والام سي اتش قليلين، يبقى دي مايكروسيتك انيميا. ولكن كانت الارقام بتاع الام سي في والام سي اتش قليله قوي قوي قوي، مش ماشيه مع رقم الهيموجلوبين اللي قليل حاجه بسيطه.
والحديد، انيميا الحديد بتكون الارقام ماشيه مع بعض، يعني لما الهيموجلوبين يقل حاجه بسيطه الام سي في تقل حاجه بسيطه. لكن في الثلاسيميا تريت زي ما هشرح لكم برضو في انواع الانيميات، بتلاقي ان الام سي في قل بصوره عنيفه قوي بعيدا عن الهيموجلوبين. فقلت له انت عمرك في حياتك حللت حديد؟ قال لي لا. طب يلا نحلل عشان نمشي كده ايثيكالي زي ما الريفرنس بتقول. وعملنا تحليل الحديد طلع نورمال. عملنا تحليل تاكيدي للثلاسيميا تريت اللي هو اسمه هيموجلوبين الكترو فوريسز، طلع الراجل ده ايجابي ثلاسيميا او بيتا ثلاسيميا. خلاص. طيب لما طلع بيتا ثلاسيميا ده معناه ان ما ينفعش ياخد حديد، ده بيكون غلط عليه لانه مع الوقت بيتراكم على الكبد والكلى ويعمل لي تليفات. وقبل ما يتجوز لازم يكون عامل في حسابه ان هو يحلل له ولخطيبته المستقبليه هيموجلوبين الكتروفوريسز، علشان لو هما الاتنين عندهم تريت هيورثوا للاولاد انيميا اعنف شويه اسمها انترميديات او ميجور زي ما هشرح لكم في انواع الانيميات. وكمان اللذيذ في الموضوع ان هو لما جه يقدم في الجيش قلت له خد الورقه دي معاك يمكن تفيدك، وفعلا الانيميا انيميا البحر الابيض المتوسط اللي طلعت عنده بنسبه بسيطه دي خلته ما يلبسش جيش. يبقى دي قصه رقم 2. قصه رقم 3، مريض كان عنده شويه سخونيه، عمل تحاليل من ضمنها صوره الدم الكامله، طلع ان الوايت بيسيز كاونت او عد كرات الدم البيضاء طلعت 55,000 وده رقم كبير. لما راح للمعمل وقال له انا دلوقتي الارقام طلعت عاليه اعمل ايه؟ قال له اعمل شويه وظايف كلى وشويه وظايف كبد نشوف الالتهابات دي منين. وقعد يلف ما وصلش لحاجه. حد ابن حلال قال له كلم دكتور وائل يمكن يفيدك في حاجه، فكلمني في التليفون قال لي الوضع 1 2 3 والعد الابيض كذا كذا. قلت له هات لي صوره الدم اللي انت عملتها والتحاليل اللي عملتها وتعالى لي على المعمل. لما شفت التقارير دي شكيت فورا ان هو ممكن يكون ليوكيميا. قلت له بص احنا مش هنعمل لك تحاليل تانية، احنا هنشك صبعك بس وناخد نقطه دم على شريحه، تمام؟ عشان نعمل ايه؟ نعمل بلاد فيلم. لما اعمل بلاد فيلم هشوف شكل الخلايا او المورفولوجي بتاع الخلايا زي ما انا قلت لكم في اول فيديو، وبناء عليها اقرر اذا كان نوع الخلايا ديت نورمال اور اب نورمال، واقول له على الصح اللي هو هيعمله قدام. فلما عملت البلاد فيلم اكتشفت ان هو ليوكيميك من نوع السي ام ال او كرونيك مايلويد ليوكيميا. وجهته لدكتور اورام، خد علاج لمده اسبوع، الارقام اتحسنت جدا ودلوقتي اصبح طبيعي والحمد لله. اللي عايز اقوله بعد الثلاث قصص دولت ببساطه ان انت علشان تكون دكتور تحليل شاطر لازم تكون اوير بكل الارقام اللي طالعه قدامك وبكل التفاصيل اللي طالعه قدامك، ويكون عندك نظره عامه لريبورت السي بي سي تقول لك مفتاح التشخيص منين، علشان ما تفضلش تعمل كل التحاليل اللي موجوده في الدنيا وتتوه العيان معاك. العيان اولا مش هيتحمل التكلفه العاليه بتاعه كل التحليل، وانت مش هيكون عندك الوقت الكافي ولا القدره الكافيه ان انت تسيطر على العيان ان هو يعمل كل التحاليل دي ويلف معاك على كل التشخيصات. فلازم يكون عندك المعرفه الكافيه اللي تخليك تأثر على المريض مشوار التشخيص عشان تكون دكتور تحليل شاطر. فيلا بينا استعين بالله وجهز كوباية نسكافيه تاني او القهوة لو بردت او كوباية الشاي اللي بتحبها علشان نشرح لك تفاصيل السي بي سي ريبورت. ويلا بينا نبدأ. بسم الله نبدأ ونتكلم عن الانترودكشن او المقدمة لريبورت السي بي سي العظيم. عشان نعرف او نفهم السي بي سي لازم نعرف هي بتتكلم عن ايه. ببساطة كلنا عارفين ان السي بي سي او صورة الدم الكاملة بتتكون عن بتتكلم عن 3 بارامترز. اول حاجة الار بي سيز او الريد بلاد سيلز، تاني حاجة الوايت بلاد سيلز او كرات الدم البيضاء، تالت حاجة هي البليتلتس او الصفائح الدموية. تمام. طب ايه اهميتها؟ طبعا الار بي سيز علشان اشوف في انيميا ولا لا، الوايت بي سيز عشان اشوف في انفكشن او عدوى فيروسيه او بكتيريا ولا لا، والصفائح علشان اشوف في سبب للنزيف جاي من الصفائح ولا لا، وهكذا. ده طبعا التعبير البسيط عن ريبورت السي بي سي. لو جيت هنا بصيت على اليمين وكبرنا الصوره كده هنلاقي ده ريبورت سي بي سي. ولازم قبل ما تكتب اي ريبورت تتاكد ان الاسم على الاقل ثلاثي او رباعي، وكمان الجندر مكتوب، وكذلك السن علشان الريفرنس بتاعك بيختلف من سن للتاني، واسم الطبيب لازم يكون مدون عندك بوضوح، وتاريخ دخول العيان وتاريخ طباعة النتيجة. اوعى تستخدم الوورد في معملك علشان مش هيديك الفاسيلتي ان انت تكون مسجل كل البيانات دي. وكمان طبعا شكل الريبورت بيكون اكثر احترافية لو انت بتستخدم برنامج. في برامج بسيطة خالص ب 500 جنيه وب 700 جنيه، مش رقم دلوقتي في مقابل الاوبشن اللي هو بيديها لك. تمام. طيب بعد كده
هتلاقي الريبورت هنا بيقسم لك المراحل بتاعته لثلاث مراحل زي ما احنا قلنا. ادى المرحله بتاعه الار بي سيز او كرات الدم الحمراء، وبعد كده الصفايح، وبعد كده كرات الدم البيضاء. لو انتوا شايفين احنا قلنا في ثلاث حاجات بس، ولكن في قدامنا ارقام كتير. طب الارقام الكتير دي ليها معنى؟ طبعا لها معنى زي ما هشرح لكم دلوقتي. هقول لكم دلوقتي المسميات سريعا وهنشرح التفاصيل قدام ان شاء الله. فلو جينا في الجزء بتاع الار بي سيز او كرات الدم الحمراء، هتلاقي عندك كام بارامتر؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 بارامتر. اول حاجه هي الاهم وهو الهيموجلوبين. تمام؟ ليه؟ عشان بيقول لي فيه انيميا ولا لا. على حسب السن اللي موجود قدامي، فالانيميا هنا النورمال بتاعها من 11 من 11 ونص ل 15 ونص. يبقى انت الريفرنس دايما بيكون مكتوب عندك على اليمين زي ما احنا عارفين. فانت اي سن موجود عندك، لو انت مش حافظ الريفرنس هتبص على اليمين تشوف هو فيه مشكله ولا لا، بناء على الارقام اللي موجوده دي. تمام؟ وهنا طبعا دي موجود وحده القياس بتاعه كل بارامتر، لو انت عايز تحفظها طبعا دي هتفرق معاك في المعرفه قدام. طيب هنا الهيموجلوبين يعني ايه؟ يعني نسبه الانيميا في الجسم. وهنا زي ما انت شايف طالعه 13 واحد. 13 واحد دي نورمال ولا لا؟ طبعا نورمال، لان النورمال من 11 ونص لحد 15 ونص. طب تمثل كام في المية من رقم ال 15 ونص؟ تمثل 90%. ويا ريت تحافظ على ان النسبه ما تقلش عن كده، لانها لو قلت عن كده صدقني هتحس باعراض الانيميا حتى لو انت مش اقل من اللو نورمال بتاعك. يعني لو الانيميا مش اقل من 11 ونص ممكن تحس بالاعراض بتاعتها من صداع ودوخه وزغلله وتساقط شعر وتعب من اقل مجهود وضربات قلب سريعه، والحاجات اللي الفيميلز بتحس بيها كتير دي. ليه؟ لان انت مش في المين لاين. يعني انت لو النقطه بتاعتك بتبتدي من 11 ونص وبتنتهي عند 15 ونص، يا ريت تكون 13 او 14 عشان تكون في المتوسط. لكن لو كنت عند 11 ونص كده او قريب منها ممكن تحس بالاعراض دي، لان انت قريب للقليل، وممكن تدخل في كل اعراض الانيميا حتى لو انت ما عندكش انيميا. بدي ملحوظه رقم واحد خلي بالك منها. بعد كده الار بي سيز يعني عدد كرات الدم الحمراء، لو قلت يبقى هنا 100% في انيميا والهيموجلوبين قليل، ولو زادت ده معناه ان في يا اما سبب من اسباب نقص الاكسجين زي مدخن للسجاير بتلاقي الار بي سيز عنده عاليه، زي حد شغال مثلا في فرن او مكان مغلق لان الاكسجين فيه قليل فتلاقي الار بي سيز بتزيد، او حد عنده تليف او التهاب مزمن في الرئه. ده كله من اسباب نقص الاكسجين او زياده ثاني اكسيد الكربون في الجسم، وبناء عليه البون مارو او النخاع بتاعك بيعوض المشكله ديت ان هو يطلع ار بي سيز كتير او كرات دم حمراء كتير عشان تقدر تشيل اكبر كميه ممكنه من الاكسجين وتوصلها للخلايا. تمام؟ بعد كده الهيماتوكريت. الهيماتوكريت هو قياس فيزيائي لنسبه الخلايا اللي موجوده في الدم لنسبه البلازما اللي عايمه فيها. طيب لو تخيلت ان دي التيوبه بتاعه الدم، هتلاقي ان عندك الار بي سيز بتاعتك هنا او خلايا الدم الحمراء تمثل كام؟ حوالي من 35 ل 45%، وفي الكبار ممكن توصل ل 60%، والبلازما بتبقى الباقي. تمام؟ طيب لو انت بقى اعتمدت زي بعض الدكاترة على تقييم الانيميا من نسبة الهيماتوكريت، هل ده صح ولا غلط؟ كمعلومة تانية لازم نقولها، تأكد انه 100% غلط. ليه؟ علشان المريض ده ممكن يكون صايم يوم طويل ويوم حر وما شربش سوائل بقاله كتير فيحصل عنده جفاف. فهنا مش نسبة الخلايا اللي زادت ونسبة الأنيميا اتحسنت، لا ده نسبة المية هي اللي قلت، فبالتالي بدل ما ده كان 35% أصبح 45% بالنسبة للمية اللي موجودة بناء على نسبة الجفاف. خلاص؟ فهنا ده مؤشر مش دقيق قوي، بعتمد على الأنيميا في تقييمها في الهيموجلوبين وليس الهيماتوكريت. تمام؟ يبقى دي القاعدة رقم 2. بعد كده هندخل على ما يسمى بالار بي سيز انديسز او قياسات الار بي سيز او كرات الدم الحمراء. كل واحده معناهم ايه وايه اهميتها؟ عندك اول حاجه الام سي في، ده معناها المين كورباسكولار فوليوم، يعني متوسط حجم كرات الدم الحمراء. الخلايا يعني هو هنا مسمينها كورباسكولار عشان هي كرات الدم الحمراء عباره عن خليه بس ما فيهاش نواه، فاضيه من جوه. لكن لو كان فيها نواه كنا سميناها سيل. تمام؟ طيب قسناها ازاي؟ بتقيس حجم كرات الدم الحمراء كلها اللي موجودة في الجسم، اللي هي عددها مثلا هنا 4.6 مليون، وتشوف حجمها كام وتقسمها على العدد فيديك متوسط الحجم بتاعك اللي هو الام سي في. الصح ان هو ما يقلش عن من 77 ل 95 فيمتو لتر، ده طبعا في السن اللي موجود قدامنا اللي هو 11 سنة، ولكن في الكبار ثبت رقم كام؟ من 80 الى 100 فيمتو لتر، ده الطبيعي بتاعك. لو الام سي في النورمال فنسميها نورموسيتك، يعني خلايا الدم الحمراء حجمها طبيعي. تمام؟ وده يفيدنا في تقسيم اسباب الانيميا. طيب لو قل عن 80 او عن هنا 77 دي اسمها مايكرو سيتك.
يعني خلايا الدم الحمراء حجمها ايه؟ صغير. تمام. طيب لو زاد بقى عن ال100 في الكبار او عن 95 هنا في الاطفال، دي اسمها ماكرو سيتك، يعني خلايا دم حمراء حجمها ايه؟ كبير. خلاص، يبقى دي اول تركه. طيب انا ليه بقول لك الكلام ده؟ علشان احنا هنقسم انواع الانيميات بناء على حجم كرات الدم الحمراء، هنقسمها لثلاث مراحل او لثلاث انواع، يا اما مايكروسيتك يا اما ماكروسيتك يا اما نورموسيتك، علشان بس ايه تبقى مركز معايا قدام. بعد كده الام سي اتش ده معناه المين كورباسكولار هيموجلوبين، يعني بشوف حجم الهيموجلوبين اللي في كرات الدم الحمراء كلها واقسمها على العدد يديني تركيز الهيموجلوبين في كل خليه وبقيسه بالبيكو جرام. خلاص كده. طيب بعد كده ام سي اتش سي ده تركيز الهيموجلوبين في مجموع كرات الدم الحمراء كلها. تمام. طيب انا هركز على الام سي في والام سي اتش ليه؟ لان في انيميا الحديد بيبقى عندي مايكروسيتك هايبوكروميك انيميا، يعني الام سي في تبقى قليله اسمها مايكروسيتك. طب الام سي اتش لما تقل بنسميها ايه؟ هايبوكروميك. تمام. طيب لو هي نورمال بسميها نورمو كروميك، عشان لو شفت المصطلح ده ما تستغربوش. نورموكروميك يعني الام سي اتش بتاعي نورمال. اللي عايز اقوله بقى هنا ايه؟ ان انت عندك احيانا بتلاقي ان الهيموجلوبين نورمال بس الام سي في والام سي اتش او واحد منهم قليل شويه. هنا بتقول خلاص مفيش مشكله وبمشي وتمام، انا ما عنديش انيميا ولا عندي اي مشكله، والاعراض اللي انا حاسس بيها دي كلها اللي انا كنت فاكرها انيميا ما طلعتش انيميا. هنا عايز اقول لك ان نوع من انواع الانيميا اللي هو اسمه ايرن ديفيشنسي انيميا، يعني الانيميا بسبب نقص الحديد، بتيجي بهذه الطريقه. اولا مخزون الحديد يقع، يقوم مأثر على حجم كرات الدم الحمراء وتركيز الهيموجلوبين في كل خلية، وبعدين في المرحلة الأخيرة تلاقي الهيموجلوبين عندك قل. ايه ده؟ يعني الأنيميا مش بتحصل لي الأول لما الهيموجلوبين يقل؟ لأ طبعا، بالذات أنيميا الحديد. ده بتبدأ إن دول هما اللي بيقولوا أو واحد منهم. يبقى لو جات لك واحدة فيميل بتشتكي من صداع ودوخة وزغللة وجات عملت تحليل ولقت إن الأنيميا بتاعتها 12 أو 11 ونص مثلا، بس لقيت الام سي في او الام سي اتش بتاعها قليل، ده معناه بنسبة 100% ان مخزون الحديد عندك قليل او عندها يعني. تمام. وده اللي وقع لك الايه؟ الام سي في والام سي اتش كمؤشر مبكر من الجسم ان هو يقول لك الحق، خلي بالك انت عندك نقص حديد، الحق ظبطه. تمام. طيب بعد كده عندي الار دي دبليو، في نسبة مئوية وفي قياس بالفيمتوليتر، احنا هنركز على النسبة المئوية دي. تمام. ليه المفترض ما تزيدش عن 15%؟ طب هي معناها ايه في البداية؟ ار دي دبليو يعني ريد ديستريبيوشن ويتس. تمام. يعني ايه؟ يعني معدل التغير في حجم كرات الدم الحمراء. معناه ايه؟ الطبيعي ان انت حجم كرات الدم الحمراء عندك كلها قد بعض. تمام كده. يبقى الار دي دبليو او معدل التغير في الحجم المفترض ان هو في المتوسط من 11 ونص لحد 15. طيب لو حصل بقى عندك انيميا تكسير، فتلاقي خلية صغيرة، خلية كبيرة، خلية مشرشرة، خلية مش عارف شكلها ايه، دي تعمل لك تغير في كرات الدم الحمراء او في معدل حجمها. يبقى دي بتزيد امتى؟ او الار دي دبليو بيزيد امتى؟ في انيميا التكسير. تمام. طيب في سبب تاني في الايرن ديفيشنسي انيميا. ليه برضو بتلاقي خلايا صغيرة، خلايا كبيرة، خلايا على شكل قلم بنسل شيب سيل وحاجات زي كده. يبقى اشهر سببين يعلوا لك الار دي دبليو هي انيميا تكسير الدم وانيميا نقص الحديد. تمام. يبقى ديت بالنسبه للار بي سيز انديسز اعتقد سهله، بنركز على الحجم، تركيز الهيموجلوبين، وتركز على معدل التغير في الحجم بتاع الار بي سيز. بعد كده اتكلم على البليتلت. انا عندي الصفائح الدمويه النورمال بتاعها من 170,000 لحد 450,000، او الرقم اللي احنا نثبته عندنا في الكبار من 150 ل 450,000. تمام. طيب لو قلت تعمل لي نزيف، ولو زادت تعمل لي جلطات. ده بداية وهنشرحها بالتفصيل قدام. طب ايه بقى البليتلت انديسز اللي موجودة عندي؟ عارفين انتوا الام سي في اللي احنا قلنا عليه ده اللي هو متوسط حجم كرات الدم الحمراء، في هنا حاجه اسمها ام بي في، يعني المين بليتلت فوليوم، اللي هو متوسط حجم كرات الصفائح. خلاص. ده مش مهم قوي، مش عايزك تركز معاه. اللي عايزك تركز معاه اكتر البي دي دبليو اللي هو شبه الار دي دبليو، اللي هو معدل التغير في حجم البليتلت. لو لقيته عالي ده معناه ايه؟ ان في بليتلت صغيره وبليتلت كبيره. تمام. ده هيفيدنا في ايه؟ هيفيدنا ببساطه ان لو عندك عدد البليتلت قليل ولقيت البي دي دبليو عالي، ده معناه حاجه من اتنين: يا اما ان في خلايا فعلا صغيره وخلايا كبيره، او ان البليتلت لزقت في بعض خلت حجمها كبير وقلل لي العدد بتاعها. ليه؟ بدل ما ديت كانت تتعد 100 مثلا،
لا اتعدت ان هي واحده بس، فلزقت في بعض فقللت لي الحجم الايه او العدد الكلي. طب هنا بكتشفها ازاي؟ من البلاد فيلم، بحط نقطه على شريحه واصبغها وافردها قصدي على الشريحه، لما تنشف بصبغها بصبغه الليشمان وابدا ابص عليها ايه تحت الميكروسكوب، اشوف فعلا في تجمعات للصفائح، وده عدد قليل لكن غير حقيقي للبليتلت، لانه هو ملزق في بعضه بسبب ان السحب مش كويس او اسباب اخرى هنقولها، ولا فعلا عدد البليتلت عندي قليل. خلاص، يبقى دي اهميه الصفائح الدمويه سريعا. بعد كده عندك الوايت بيسيز او الوايت بلاد سيلز، خلايا الدم البيضاء. هنا النتيجه طالعه 8.5، والطبيعي عندي من 4 لحد 13. في الكبار طبعا هنثبت رقم كام؟ من 4 إلى 11 ألف، ده الرقم الثابت في الكبار. لو قل عن الأربعة ده معناه إن المناعة عندي ضعيفة، مفيش مقاومة من الجسم للميكروب. لو زاد عن 11 ده معناه إن في عندي عدوى، يا إما فيروسية يا إما بكتيريا على حسب ما هنحكي. يبقى ده العدد الكلي لكرات الدم البيضاء. طيب إيه بقى الحاجات الكتير دي؟ الحاجات الكتير دي هي أنواع كرات الدم البيضاء اللي موجودة عندنا في الجسم، وهي 5 أنواع من الأكبر للأقل وحسب الأهمية. أكبر حاجة وأكترها في الكبار هي النيوتروفيل، ودي بتدافع عن الجسم ضد البكتيريا. تمام، النيوتروفيل بتدافع عن الجسم ضد البكتيريا. يبقى لو العدد ده عالي ببص بعيني، لو لقيت النيوتروفيل هي اللي زايده ومعليه الرقم ده معناه ان عندي بكتيريا انفكشن ولازم اخد مضادات حيويه. طيب رقم 2 هي الليمفوسايت، دي تدافع عني ضد الفيروسات. يبقى لو لقيت عدد كرات الدم البيضاء عالي والليمفوسايت هي اللي عاليه، ده معناه ان عندي فيرال انفكشن. تمام. طيب امال ايه بقى المونوسايت والايزينو والبيزو؟ في الحساسيه بتلاقي البيزوفيل والايزينوفيل بيزيد، والايزينوفيل كمان تزيد، مش في الحساسيه بس، دي تزيد كمان في حالات البارازيتيك انفستيشن او الديدان. لو الطفل عنده ديدان بيزيد الايه الايزينوفيل. تمام. المونوسايت بقى درسنا في الاحياء زمان حاجه اسمها الخلايا البلعوميه، او الخلايا اللي بتبلع اي اتنين بيتخانقوا مع بعض في الدم. يعني في انتيجين وانتي بودي بيتخانقوا مع بعض وعاملين التهاب، المونوسايت تروح تبلعهم. طيب في بكتيريا بتتخانق مع النيوتروفيل عشان نشوف مين اللي هيخلص على التاني، تقوم رايحه المونوسايت تبلعها. كذلك الليمفوسايت تتخانق مع فيروس عشان يخلصوا على بعض، تروح المونوسايت ايه تبلعهم، وهكذا. تمام. يبقى دي تفاصيل الوايت بيسيز سريعا كمقدمه لريبورت السي بي سي، وهنقول كل بارامتر في دول بالتفصيل، سواء الانيميات سواء كرات الدم البيضاء مع نقص المناعه وزياده كرات الدم البيضاء في حالات الليوكيميات او الليمفومات، وهنتكلم كمان عن الصفائح الدمويه بمشاكلها، وامتى تيجي لي مالجنانسي في الصفائح الدمويه يعمل لي حاجه اسمها اسينشال ثرومبوسيسيميا وهكذا. وان شاء الله نتكلم في كلام كتير، ولكن محتاج منك ان انت تاخد نفس عميق وتحضر تاني كوبايه شاي او قهوه لو خلصت الاولانيه، علشان اللي جاي كلام اتقل من اللي فات. فاستعن بالله ويلا بينا.